زين، انت قاعد تقول رحت هناك ال Cup Car ودعمت فيها. زين، بالبداية ما كانت سيارتك، شلون كانت؟ اجار يعني ولا شلون دخلت وياهم وسقت؟ انا اقول لك، طبعا انت اول شيء تاجر سيارة وتاجر فريق وتتفق معاهم على package كامل. تاجر فريق؟ اي نعم. تاجر سيارة وفريق. الفريق عبارة عن مهندس ميكانيكي، مهندس data، مهندس تواير، ميكانيكية. فنيين وهذول. زين. فنيين. تكلفه؟ كامل. وايد والله. انا واحد، انا الحين بدش. وايد وخذ نفسه يعني. ليش تحرج الرجال؟ ابى اعرف والله، يمكن واحد ليش تحرج في الرجال؟ مشاهد يشوف يمكن يبي يدخل المجال. والله يعني الموسم كامل يكلف، يعني لو قلنا مثلا متوسط التمارين والتستات، ما كلمك انت زايد بالتستات، يعني عادي يوصل يمكن لغاية تصدمونها يمكن نص مليون يورو. ما شاء الله. أي نعم. إذا هذه مع اجار السيارة يعني مع الفريق مع لا، هذا طبعا اذا بس فقط تشارك في سباقات سيارتك. إيه، بس انت بالبداية قلت سيارة مو سيارتك. اول موسم فقط، بعدين شريت خلاص. فبالبدايه اجرتها. اي نعم.